ناخدكم في رحلة خفيفة كده، شلالات دودن في أنطاليا. كل دي كهوف مليانة خفافيش جوه. وادي الشلالات اهي، خفافيش كهف الخفافيش. كويس ان التليفون مش قادر يجيبه شكله اهو. احنا تحت الشلال بالظبط، الشلال نازل من فوقنا والجبل بينقط اهو، وجوه بقى ميه خالص تحت الشلال بالظبط.
انطباعك ليك ازاي؟ من جوه الكهف تحت الشلال.